بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية سبحان الله سبحان الله سبحان الله. هو هو الله الذي
सुभान अल्लाह। वाह कारी साहब वाह, क्या क्या सुभान अल्लाह। العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو सुभान अल्लाह। क्या बात है, सुभान अल्लाह। والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون
سبحان الله. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج سبحان الله. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة
الشهر سبحان الله سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر تنزل الملائكة والروح تنزل الملائكة والروح فيها
सुबहानल्लाह जज़ाकल्लाह